حدثت هذه القصة في منطقة الجلفة في الجزائر. ففي عام 2003 كان هناك ولد عمره 9 سنوات، وكان يعيش في قلعة قديمة مثل البيوت الأثرية القديمة. وكان هذا الولد يصعد إلى سطح البيت ويؤشر من بعيد بيده إلى شرطي من الحرس الذين يقفون عند بوابة أحد الإدارات الحكومية القريبة من بيتهم. وكان العسكري يؤشر للولد ولا يعرف ماذا يريد هذا الولد. وعندما رأى الولد العسكري يرد عليه بالإشارة، فتجرأ أنه يخرج من البيت ويذهب للعسكري، فقال له: مرحبا عمو، كيف حالك؟ ما هي الأخبار؟ قال العسكري له: أهلا عزيزي، ماذا تريد؟ قال له: عمو، أنا عندي مشكلة، فقد قتل أبي أخي. انصدم العسكري من كلام الولد وكان مستغربا جدا، وقال له: كيف؟ قال: أنا رأيت أبي في إحدى الغرف القديمة عندنا بالبيت، حفر حفرة بها، وأنا رأيت جثة أخي داخل هذه الحفرة، فأخي أكبر مني تقريبا ب10 سنوات. وهنا العسكري لم يهتم بكلام هذا الولد وقال له: أنت تلعب أو ماذا؟ اذهب للبيت. ولم يصدق الولد الذي عمره 9 سنوات ويقول له: جثة أخي وأبي الذي قتل أخي. رجع الولد للبيت يبكي، فرأته أخته التي هي أكبر منه ب5 سنوات وقالت له: ماذا بك؟ قال لها: أنا تحدثت مع العسكري وقلت له أنني رأيت أبي يحفر حفرة في البيت، وداخل هذه الحفرة توجد جثة أخي عبد القادر. قالت له: لماذا ذهبت للعسكري؟ لماذا قلت له هذا الموضوع؟ قال لها: أنا ذهبت ولكنه طردني. وهنا قالت البنت: ما دام الذي أصغر مني تجرأ وتحدث مع العسكري والعسكري لم يصدقه لأنه صغير في العمر، لما لا أذهب أنا للعسكري وأحدثه بذلك؟ ذهبت البنت للعسكري وقالت له: عمو، بالفعل أبي قتل أخي الأكبر مني الذي يسمى عبد القادر، وقام بوضع جثته داخل البيت. فقال لها العسكري: هل ذلك هو أخوك الذي جاء منذ قليل؟ قالت: نعم، وقال لي أنك طردته. قال لها: أين والدكم الآن؟ قالت: والدنا خارج البيت ودائما يأتي بعد صلاة العشاء. قال لها: اذهبي وأحضري أخوك مرة ثانية. وبالفعل رجعت وأخذت أخوها الذي يسمى صدام ورجعت مرة ثانية للعسكري. فقام العسكري بأخذهم وذهب بهم لمديرية الأمن وأدخلهم على ضابط المركز وقال له: هذا الولد أبلغني وكذلك أخته أن أبوهم قتل أخوهم الأكبر منهم الذي يسمى عبد القادر وتقريبا عمره 19 سنة. فأخذ الضابط كلامهم على محمل الجد وسألهم كيف قتله وماذا فعل ليقوم بقتله. قالوا: والله أننا لا نعلم ما السبب، ولكن في يوم من الأيام قال لنا علينا أن نذهب أنا وأخي الصغير هذا للسوبر ماركت، وقال: أنا سأتيكم الآن. وظل معه أخونا عبد القادر الذي عمره 19 سنة. فذهبنا وانتظرناه في السوبر ماركت وتأخر علينا أكثر من 4 ساعات. فرجعنا إلى البيت، وعندما تركنا الباب فتح لنا أبي وكان مرتبك وقال: لماذا رجعتم للبيت؟ قلنا له: نحن انتظرناك كثيرا عند السوبر ماركت. ثم دخلنا بعدها إلى البيت وقال أبي لنا: أنا الآن أتوضأ وسأذهب للمسجد، لا أحد منكم يدخل هذه الغرفة. وكانت هذه الغرفة عبارة عن مخزن، لكن ممنوع أن يدخل فيها أي أحد، ونحن فعلا لا ندخلها. ولكن في ذلك اليوم عندما ذهب للصلاة قمنا بالبحث عن أخونا عبد القادر الذي كان داخل البيت. فعندما صعدنا الدور الأول وجدنا الدم يسري على الأرض كأنه كانت الدماء على شخص وأحدهم كان يسحبه. فقمنا بمناداة عبد القادر: أين أنت؟ وكنا مستبعدين أن يكون هذا دم عبد القادر. وخلال البحث عن عبد القادر اضطررنا أن ندخل الغرفة التي يمنعنا والدنا من دخولها من فترة طويلة. فوجدنا الحفرة، وكانت الحفرة عليها قطعة من الخشب، وعندما رفعناها وجدنا جثة عبد القادر. فقالت البنت لأخوها الأصغر صدام: لا تقل لوالدنا على أننا دخلنا الغرفة ولا أننا رأينا جثة عبد القادر لكي لا يضربنا. فلما دخل عليهم أبوهم بعد صلاة العشاء
شعر أنه كان يوجد شخص داخل الغرفة، فسألهم: هل أنتم دخلتم الغرفة؟ قالوا له: لا، لم ندخلها. وبدأوا بسؤال أبوهم: أين عبد القادر؟ قال لهم عبد القادر سافر، لأنه كان يوجد بالفعل موضوع سفر لعبد القادر ليذهب لفرنسا. فقالوا له: حسنا، لكن ما هو الدم الذي بالدور الأول؟ فقال لهم: من أمركم بصعود الدور الأول؟ قالوا له: لا، ولكن نريد أن نعرف دم من هذا. وقال الولد الصغير له: حسنا، إذا سافر عبد القادر هل يعني ذلك أنه سافر بدون ملابس؟ قال له: كيف؟ ماذا تقصد؟ قال: أعني ملابس عبد القادر إلى الآن موجودة داخل غرفته. والشيء الثاني والأغرب أن ملابس عبد القادر الذي كان يلبسها قبل أن نذهب للسوبر ماركت موجودة، وأنت علقتها على الحبل وفيها آثار دم. غضب عليهم الأب وقال لهم: اسمعوا، إذا سألتم مرة أخرى سأضربكم. لا أحد منكم يتكلم في هذا الموضوع أبدا. وكانت هذه هي المعلومات التي ذكرها الأطفال الاثنين لضابط المباحث. فقال لهم الضابط: دلوني على البيت. وعندما وصل قام باقتحام البيت وإلقاء القبض على الأب، وذهب للغرفة ووجد فيها فعلا جثة أخوهم عبد القادر. وأتوا بالطب الشرعي والأدلة الجنائية وحفروا ووجدوا أنه توجد أيضا جثة ثانية، وكانت جثة لامرأة وكانت حامل تخلص منها هذا الأب قبل 5 سنوات. فقد كان هذا الشخص يستخدم هذه الغرفة في البيت كمقبرة، فالذي لا يعجبه يقوم بقتله ودفنه فيها. قام الضابط بسؤال الأولاد: وأمكم أين هي؟ قالوا: قبل 5 سنوات عندما اختفت. وسألنا أبونا: أين ذهبت أمنا؟ قال: أنها هاجرت وتركتكم وهي لا تريدكم. لكن البنت الكبيرة التي تتكلم مع الضابط تقول: كنت أشعر أن أمي كانت موجودة في البيت، وسمعت صوتها عندما تشاجرت مع أبي وبعدها اختفت، وعندما فقدناها قال أبونا أنها هاجرت. فقال لها الضابط أن جثة أمها هي التي كانت موجودة داخل الحفرة مع جثة عبد القادر، وتبين أنها قتلت منذ أكثر من 5 سنوات. وكان هذا الأب القاتل يعمل إمام مسجد وعالم دين، وكان يستخدم الدين كغطاء لكي لا يشتبه فيه أحد. وفعلا لم يتمكن أي أحد من الاشتباه في هذا الأب أبدا. وبالتحقيق مع هذا الإمام السفاح بدأ بالاعتراف. قال عبد القادر الذي عمره 19 سنة كان قبل 5 سنوات عمره تقريبا 14 سنة، وهو الذي شهد على واقعة قيام الإمام بقتل زوجته التي كانت حامل ودفنها في الغرفة. وبما أن عبد القادر هو ابنه فحاول أن يسكت وألا يفشي سر ما فعله أبوه، وكان غاضبا جدا بسبب ما حصل لأمه. فقام الأب بتنفيذ كل طلبات عبد القادر ويقول له: ماذا تريد أن أشتري لك؟ هل تريد هاتف؟ سأشتريه لك. هل تريد دراجة هوائية؟ كل ما تريده يا عبد القادر أنا مستعد لأوفره لك، لكن بشرط لا أريدك أن تخرج من البيت. قال له عبد القادر: لا توجد مشكلة. وبالفعل كان يقضي وقته داخل البيت عندما كان عمره تقريبا 14 سنة ولم يتمكن من الخروج. فقام أصدقائه يسألون عنه، فقال أبوه: أفضل شيء يا عبد القادر لكي لا تخرج بالخارج ولكي لا يشعر أصدقائك أنك داخل البيت، قل لهم أنك ستسافر إلى فرنسا وبعد شهرين اخرج للخارج وقل لهم أنك رجعت من فرنسا. قال له عبد القادر: حسنا. وكان سعيدا بهذه الخطة لأن أبوه سوف يحقق له بعض مطالبه، بالإضافة أنه سيتفاخر أمام أصدقائه على أنه ذهب لفرنسا وكذا. بالفعل بقي عبد القادر في البيت واستمر الشهرين إلى 5 سنوات، ووصل عبد القادر لمرحلة لم يعد بإمكانه التحمل ويريد أن يخرج. فتكلم مع أبوه وتشاجر معه، فقرر أبوه أن يتخلص منه، فقد كان خائفا منه لأنه إذا خرج من الممكن أن يكشف قصة مقتل أمه. وكان هذا الأب قتل الأم قبل عبد القادر لأنها هي كذلك هددته بأنها سوف تفضحه بخطف الأطفال. فقد قام هذا الإمام السفاح بخطف هؤلاء الأولاد كلهم وهم ليسوا أولاد
أولاده في الأساس، فهو لا يمكنه الإنجاب لأنه تزوج أكثر من مرة لمدة 10 و12 سنة، وكانت آخرهم هذه المرأة ولم ينجب. وعندما اكتشف هذا الإمام أنها حامل عرف أن حملها ليس منه، فقال لها: أنت حامل؟ كيف وأنا أصلا لا أنجب الأطفال؟ فأنت خنتيني. قالت له: أنا سوف أفضحك أنك تقوم بخطف الأطفال وهؤلاء ليسوا أولادك. فقام الرجل بقتلها ووضعها في هذه الغرفة. وهنا تبين أن هذا الإمام قد خطف عبد القادر الذي قتله، وكذلك خطف زينب وصدام، لكن الله أنجى صدام وزينب منه بعدما تم كشفه وإلقاء القبض عليه. تمت إحالته للمحاكمة وتم الحكم عليه بالإعدام. وكما تعلمون منذ فترة تم توقف تنفيذ حكم الإعدام في الجزائر، أي تحول حكم الإعدام إلى المؤبد. ولكن بعد سنة من سجنه ارتفع عنده السكر ومات بالسجن، وبقي صدام وأخته عند أخوالهم الذي من المفترض أنهم إخوان أمهم التي ماتت وهي ليست أمهم. وبالصدفة قام أحد الجيران بزيارة بيت هذا الخال، وكانوا يريدون رؤية الأطفال ليواسوهم. وكانت هذه الجارة عمرها تقريبا 20 سنة، وعندما رأت الطفل صدام انصدمت لأنه يشبهها بشكل غريب. والأغرب من ذلك أن هذه الجارة فقدت أخوها كذلك عندما كان عمره 2 سنين، فرجعت على الفور للبيت وقالت لأمها الموضوع. قالت الأم لها: هل أنت متأكدة؟ قالت لها: نعم متأكدة 100% أنه يشبهني. فذهبت هي والأم إلى بيت الخال، وعندما رأته تبين أنه يشبه أولادها، فقالت لخالهم: أنا فقدت طفل عندما كان عمره 2 سنين، لكن فيه علامة، والعلامة واضحة جدا في بطنه وهي وحمة. هل يمكنك أن تقول لصدام أن يكشف لنا عن بطنه؟ لا أرى إذا كانت توجد علامة على بطنه. قال لها الولد صدام: بالفعل لدي وحمة كبيرة في بطني. وعندما كشفها تبين أن هذا هو ابنهم بالفعل. فذهبوا ورفعوا قضية في عام 2017، وأثبت تحليل DNA أن صدام هو بالفعل ابن هذه العائلة. فقد وجد صدام أهله، وعبد القادر توفي الله يرحمه، وبقيت البنت هذه التي هي أخت صدام مع أعمامها الذين هم إخوة الإمام السفاح، وهم ليسوا معترفين بها، ويقولون من المؤكد أنك أنت كذلك مخطوفة مثل ما قام بخطف عبد القادر وصدام، ونحن لن نعطيك من الورث، اذهبي وابحثي عن أهلك. وللأسف البنت لم تعثر عن أهلها، وهي لا تعرف هل هي فعلا كانت مخطوفة أو من أين أتى بها هذا الإمام السفاح. ولا يزال البحث جاريا لمعرفة هوية هذه الفتاة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.